شاب دخل الطنطل في بيته وهو ما يعرفش، وكانت النهاية هتكون مرعبة لولا غباء الطنطل. يا مسا، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. رجعت لكم النهارده بقصة الطنطل في بيتي، فروقوا على الكلام والبسوا السماعات ويلا نبدأ. القصة حصلت مع شاب عنده 17 سنة اسمه محمد ومن العراق. محمد من صغره كان بيسمع حكاوي كتير عن الطنطل، ولكنه ما كانش بيصدق أي حاجة منها لحد ما جه اليوم اللي صدق فيه. في ليلة شتوية والسما مليانة رعد وبرق، محمد كان قاعد في بيته لوحده، وكان أخوه بره البيت في وردية شغل. المهم وهو قاعد بدأ يسمع صوت خربشة في الباب. سمعه مرة واتنين ولكنه ما ادالوش أهمية، طنشه يعني، ولكن الصوت كان عمال بيزيد وما بيسكتش. فقام محمد يشوف الصوت ده سببه ايه. فتح الباب وبص، لقى قطة سودة واقفة قدام الباب. بيقول إن أول ما شافها جسمه كله أشعر، وكان حاسس ناحيتها إحساس غريب ومخيف، ولكن شكلها وهي غرقانة مية صعب عليه. فقرر وقتها إن يدخلها البيت لحد ما الشتا يخلص. القطة أول ما دخلت البيت جريت على غرفة من الغرف، فمحمد قال أكيد بتدور على مكان تتدفى فيه، وما حطهاش في باله وسابها. وشوية بعد كده وقام محمد يدخل الحمام، وأول ما طلع اتجمد مكانه من الرعب، لانه لقى والده واقف قدامه في صاله البيت، وكان بيقول له: مالك يا ابني، انت خفت كده ليه؟ انت شفت عفريت؟ فرد عليه وقال له: انت دخلت هنا ازاي؟ قال له: خبطت مرتين لقيتك ما فتحتش، فتحت انا بالمفتاح اللي معايا، ولما دخلت لقيتك في الحمام. محمد قال له: تمام، ممكن بس انزل اجيب حاجه من تحت وارجع على طول؟ قال له: ماشي روح. محمد مسك تليفونه ومشي من قدام ابوه عادي، ولكنه اول ما طلع من البيت واختفى عن انظاره خد بعضه وطلع يجري، وفضل مشغل قرآن لحد ما وصل لاخوه. اول ما وصل واخوه شافه قال له: مالك يا ابني، فيك ايه؟ ولما حكى له اللي حصل هو كمان اتصدم، لان اصلا ابوهم متوفي من 5 سنين. والطنطل لما دخل الاوضه بتاعته شاف صورته اللي متعلقه على الحيطه واتشكل فيها، وكان عايز يأذي محمد الليله دي. المهم محمد واخوه خدوا بعضهم ورجعوا مع بعض وهم مشغلين قرآن. واول ما وصلوا للبيت شافوا القط الاسود وهو خارج اللي هو الطنطل، وكان باصص لمحمد بنظرات كلها شر، وكأنه بيتوعده ان في يوم من الايام هيجيله تاني. ومن هنا محمد صدق بقصة الطنطل. وبس كده.